the soul. Here comes traditional Arabic poem which reflects depth and expression. So everybody, let's encourage her with a big round of applause. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اليوم في عالم الصمت والنسيان والملذات إليكم قصيد من سراج الدين كوذلان في بحر الكامل. كمل الجمال من البحور كامل متفاعل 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 شغلت شعوب في الكرى بكراتي إذ كان قوم في كرى الأرات شهدت قلوب بالمشاهد علة وتشددا في أسوأ الحالات يأتي إلينا العلم من آلاتنا كالبيت في شعر لا شفهات ميدان وقصى يظهر الحقائق فالصمت أحسن من بني ساداتي اليوم بالآراء من عمليتي لكنها ثأر من العبرات ظلم فجور قسوة بالقوة في أرض قدس مركز اللهدات فنرى فليع جناية في أرضهم هذه الأمور تردد مرات فتن الفتى فيتيح في أوطاننا يقضي حياة مدمنا ساعاتي عدل صلاح فرحة في جيلنا نرجو من الإخوان والأخوات لغب ولهو زينة وتفاخر وتكاثر في المال والأدوات ما عندنا رهن على أغمارنا فالكل مرهونون بالأوقات أولم تروا أن الكوارث حولكم فيها دروس تهدم اللذات يا ربنا احمي جميعنا من آفة واغفر لنا نعما من الخيرات يا ربنا احمي جميعنا من آفة وارزق لنا نعما من العبرات. شكرا، مع السلامة.